بين الجن المسلم والجن الكافر والشيطان. طيب الفرق بيناتهم افهم تمام يا اخ. الشيطان ما فيه مسلم الا واحد. الشياطين كلهم ما بيسلموا الا شيطان واحد فقط اعرف. لكن الجن اللي هو الصنف الثالث من الجن ده ممكن منه يكون مسلمين او مسلمون ويهود ونصارى وغير دينيين والشواطين. اعلم ان كل شيطان جن وليس كل جني شيطان. والجن بينقسم الى ثلاثة اقسام: شيطان وده عنده مهمة معينة تضليل الناس عن الحق، ومن الصنف ده ذاته من كان يعني سليط وبارع في المشاكل ونشط في الفساد والخراب والمشاكل بين الناس والشحناء اسمه مارد. المارد ده صنف من الشياطين زي ما ذكره الله سبحانه وتعالى: وزينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. ده مارد، ديل ما بيسلموا، والقبل الشيطان ده ما بيسلم. لكن الصنف الثاني من الجنون ممكن يكون مسلم اللي هو العفريت، من كان بارعا ماهرا قويا عظيما قادرا اسمه العفريت زي ما في سورة النمل. وقال أيوة من الجن لسليمان أنا آتيك به. الله يبارك فيك. دول اسمهم العفاريت، ديل اسمهم المسلمون.